المات ابوها شلون بيها، يا هو البعد ينشد عليها. وين رايح انت مضمون الوصية، وين رايح يا نظر عيني. شقد كانت تتمنى مولاتي فاطمة تشوف ابو فاضل. يا نظر عين الزكية انت نفس حسينها، يا ابو فاضل عينها انت نفس حسينها، يا ابو فاضل عينها. وين رايح وين رايح وين رايح؟ يا كتلة من الإحساس، يا كتلة من الإحساس، ما قصدك يا عباس، مو انت المقصود بويا. يا كتلة من الإحساس، ما قصدك يا عباس، يا ابو الراية بالحكاية اقصد تطلع الناس. طالع يا القمر وين يهدي الظهر الحسين، طالع يا القمر وين يهدي الظهر الحسين. أعز غالي على عيالي وانت الفاطمة عين، وانت ايش قال لابويا؟ تعالي ارجعي عيون حسين، بجتافك تصيح ارجع. تعالي ارجعي عيون حسين، بجتافك تصيح ارجع. أول ما قميت عباس زينب هلت المدمع. تعالي ارجعي عيون حسين، بجتافك تصيح ارجع. أول ما قميت عباس زينب هلت المدمع. مو من جرح من ونيت منين مولاي، مو من جرح لي ونيت، الحالة زينب توجع. كون تدري شو وصت الزهرة بجفوفه، كون تدري ماتت وتتمنى شوفه، كون تدري شو وصت الزهرة بجفوفك، كون تدري ماتت وتتمنى شوفك. اسرار بينك بينها يا ابو فاضل عينها، اسرار بينك بينها يا ابو فاضل عينها. وين رايح وين رايح؟ ها جوابك، وين رايح؟ بعد بعد بعد. غالي بروحتك هاي. اسمع بعد راح يحكي امير المؤمنين. غالي بروحتك هاي، سامع ارجع هواي، من الخيمة ينادونه ارجع واترك الماي، ارجع ارجع تفرق هواي، سكت ولا رجع تفرق هناك، سكنة بطاسة تناك. يتعثر يجي حسينك، يتعثر يجي حسينك، يمتد يا ابني وياك، يمتد يا ابني وياك، يا الكل شي انت ذاك اليوم يطيح بوقعتك كل شي بويا، يا الكل شي انت ذاك اليوم يطيح بوقعتك كل شي، عاين جرحي راسك هيج والدم جامد برمشي بويا، بس انا من جان حسين، بس انا من جان حسين شلون مو محني وقدر يمشي. ابويا من يجيك ابو الاكبر ذاك اليوم وينادي الان انكسر ظهري، الان قلت عيلتي، الان شمت بي عدوي، مو غريبة، مو غريبة والله، مو غريبة، مو غريبة، بس أنا من جان حسين مو محني وقدر يمشي، مو غريبة. هسه زينب لو عفيتها مو غريبة، هناك تذكرني بوقتها، دلل امرك ضينها يا ابو فاضل عينها، مدلل امرك ضينها يا ابو فاضل، مدلله مدلله مدلل امرك ضينها يا ابو فاضل. وين رايح، وين رايح، وين رايح فدوة. ويا امير المؤمنين بويا ابدي وصيتي بي، واولهم احاكيك ثقيلة وانت قديلها، امانة رايد انطيك، امانة عرفتها الامانة ها، خد ريختك تحامي بعيونك تخلي، حد ما بالسهم عينك يسروي دروبه تمشي، يسروي دروب. هاي الحكاية خلي قلبك يسمعها. تعالي قبالي يا عباس، تعالي قبالي يا عباس، ارفع عينك بعيني. وش تريد ابويا؟ شف امي الخدور بيدك لزمه وكلمة الطين. هسه الطين هاي زينه، هسه الطين حكاية ابويا. تعالي قبالي يا عباس، ارفع عينك بعيني، شف امي الخدور بيدك الزمه وكلمة انطيني. ابويا حد ما توقع الجفين ويحترق صواويني. حد ما توقع الجفين ويحترق صوا. انا يمها، انا يمها ليلة الوحشة من اجيها، انا يمها، انا يمها ياكل بروح حكيها، حرقة وصواوينها، يا ابو فاضل عينها حرقه وزواويله وعليا. اليوم انفتح باب كربلاء، اليوم راح يولون آل محمد، يولون بيت علي، راح يصقر الزلم، راح المخوف الزلم. بويا بويا بويا. كل ما إلها صديت زينب ليها ونيت، يا وحشتها يظل خالي، لا أم لا أبو البيت، لا أم. صارت صدق يتيمة، صارت بعد الليلة زينب صدق صارت يتيمة، لا أم لا أبو. بويا يقول لابو فاضل، بويا عباس باكر تطلع الروح واختك تبقى للنوح، باكر تطلع الروح واختك تبقى للنوح، عن اعظم جرح بالطف احكي وكل شي احكي وكل شي مسموع. وين شوفت عينك المجروح. الله اكبر. راد يسولف له على كربلاء، بس شلون راح يسولف؟ شوفت عينك المجروح، الجرحى ما بقت شاره، لعياله يدير العين ويكشف بالحكي اسراره. بويا بالطاف لا اخو الحماي وبعيلتها محتارة، كلها يمك كلها يمك غربة رقية وضماها، كلها يمك كلها يمك تركض وصوت بقفاها. كلها يمك كلها يمك غربة رقية وضماها، كلها يمك كلها يمك تركض وساط بقفاها، سطر اللي مأذينها. يا ابويا يا ابويا سطر اللي مأذينها، يا ابو فاضل عينها وين رايح؟ ويلي ويلي فدوه فدوه. بعد عنده حكاية واحدة مولاي امير المؤمنين يريد يحكيها. باقي كلمة تنقال، بعد عنده كلمة ابويا اسمعني ابو فاضل، باقي كلمة تنقال، أنا بنعشي أنشال، تشيعوني وتدفنوني ولا أبقى على الرمال، ولا أبقى على ويلي ويلي، تدفنوني وتردون، قل لي بزينب شلون تدفنوني وترد، مدللة زينب ويلي ما شافت الهضم زينب، حتى من تبكي على مزارة يجي امير المؤمنين يمسح دموعه. آخ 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 تدفنوني وتردون، قل لي بزينب شلون يمي اختك يا ابو فاضل علي لا تنوحوا، علي لا تنوحوا. يا ابن اعرف شعورك زين، الله اكبر، يقول له انا ابوك اعرفك زين. يا ابن اعرف شعورك زين، ترى فقد الابو يقتل. انت لو بكى وعباس دمعة علي لا تهمل. ليش تحسب زينب الف حساب من تسمع بكيك يحل. شو تريد ابويا؟ لا تسمعك، لا تسمعك، اخفي عن زينب ونينه. لا تسمعك، لا تسمعك، احضن الحرة بيمينك. ويا انحرج بونينها يا ابو فاضل عينها، انحرج بونينها ابو فاضل.